منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن، أعوذ بك من كل شر أنت آخذ بناصيتها، أنت الأول ليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الله فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. بسم الله أرقيه من كل شيء يعطيك، ومن شر كل شيطان مارد. الله يشفيك، بسم الله يرقيك، الله يشفيك، بسم الله يرقيك، بسم الله يبريك، ومن كل داء يشفيك، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر كل شيطان، ومن شر كل عين. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن كل شيء يؤذيك من حسب